انت اسمك ايه؟ سيد درويش البحر. انت ابوك ايه؟ فين؟ ابوه الله يرحمه كان قصة نجار من كوم الدكه، كان راجل طيب. وسيد ده تلميذ شاطر، ده البرنج بتاع الفصل في الاناشيد يا حضره الناظر. انا ثاني مره لو سمعتك بتنهاء بالشكل ده انا هطردك. امشي روح مطعمك. ها حفظتوا السلام اللي هتقولوه في الاحتفال؟ ايوه يا حضره الناظر. يلا يا ولاد، واحد اتنين تلاته. يا ملي جنب السجاير والرسات بالعلا والعدل ارضيت البلاد، جئت انا بالنص والفتح المبين وقيت الناس شر الظالمين، جئت انا بالنص والفتح المبين. تسمح حضرة الناظر؟ قول يا سيد لوحدك، سمح حضرة الناظر. يا مليكا بالسجايا الغر ساد بالعلا والعدل أرضيت البلاد، جئتنا بالنصر والفتح المبين ووقيت الناس شر الظالمين، فوتن صف والليالي والزمان واليلا ضد انواع الهوان. عفارم عليك يا ولد، انا عاوز الولد ده هو اللي يغني السلام في الاحتفال لوحده. حاضر يا فندم. قيام، تعظيم سلام، جلوس. الله، على فين ياما؟ العيشة اتبلت واخوكي سيد لسه ما جاش. يمكن يكون عند حسن. أنا نازلة ندور عليه. Yeah.
هنعرف الدواب. عاش مصطفى كامل. عاش مصطفى كامل. عاش مصطفى كامل. بلادي بلادي، لك حبي وفؤادي، لك حياتي ووجودي، لك دمي ونفسي، لك عقلي ولساني، لك لبي وجناني، فأنت أنت الحياة، ولا حياة إلا بك يا مصر. لك حياتي ووجودي، لك دمي ونفسي، لك عقلي ولساني، لك لبي وجناني، فأنت أنت الحياة، ولا حياة إلا بك يا مصر. ارشين يا ابني. حد ايه؟ ايوه لو النبي يا امه. اللهم صل عليك يا نبي. البيت اولى بفلوسها يا ابني، وداخل علينا عين. انا هنشتغل ونجيب لك فلوس، والنبي يا امه ما انت بيعها. يا اللي فضل الله من ريحه ابوي، خليها لي لما نكبر نعلقها في صدري. طب يلا يا يلا حبيبي. ازيك يا ست منور؟ ازيك يا في الحاج؟ اهلا اهلا. ازيك يا سيد؟ اهلا اهلا اهلا. بالحضن يا اولاد، بالحضن. اهلا وسهلا. جبت لنا معاك حمص وحلاوه؟ امال، وحب العزيز كمان. عيب يا زينب. عيب؟ عيب ازاي؟ دول ولادي. ما نتحرموش منك يا سيد الحاج. جلابيه ليكي وجلابيه لستوته. عسل عيب. كل سنه وانتوا طيبين. اياك دي بقى تعجبك يا فريد. كل سنه وانت طيب يا عم الحاج. ودي بقى ليك انت يا حاجه.
يسمع منك ربنا. ان شاء الله هتحجي. فاخويا يا سيد. سيد ده هو الخير والبركه. خد يا سيد جبه وقفطان وعمه كمان. بالحليبه انتيك قوي. بس بقى تبطل ايه الشعاره والصرمحه، لانك هتبقى طالب علم. انا هدخلك المعهد الديني لان دي وصيه المرحوم والدك. ربنا يكافئك على معروفك وجمايلك علينا يا الحاج. استغفر الله، دول ولادي والمرحوم كان اكتر من اخويا. ده انا الود ودي اخدكم كلكم تعيشوا معايا في طنطا. ما احنا هنا برضك بحجاك يا عم. ربنا يقدرني وافرح بيك يا فريد. ان شاء الله على القريب. امتى؟ في جدع ابن حلال قوي قايل عليه. مين؟ رفاعي ابن تاجر الموبيليا اللي على قمه الشارع. على خيرة الله، ربنا يتمم بخير. ينتبهوا إلى عبث الدجالين بإشاعة فكرة التشاؤم ووسائل استطلاع الغيب، وواجبهم أن يطهروا قلوبهم من هذه الأوهام، وأن يقدموا على أعمالهم وتصرفاتهم وقضاء مصالحهم حتى إذا ما اقتنعوا بها وعزموا عليها أن يتوكلوا على الله. فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. ودلوقتي انتهى الدرس. تعال يا شيخ سيد. انت كنت فين امبارح بعد صلاة العشاء؟ في قهوة كتكوت. كنت بتعمل ايه في قهوة كتكوت؟ بنشتغل. بتشتغل؟ تشتغل ايه؟ بنغني. بالأجرة؟ لا بالجود. وازاي تعمل كده وانت طالب علم؟ انا من ساعة امي ابويا مات ولا فتلناش حد. كونك تشتغل عشان تساعد امك فده لا غبار عليه، لكن تشتغل الشغلة المسخرة دي. انا بنقول قصايد وادوار ناس من الصياطين. هو سي عبد الحمولي ولا الشيخ سلام حجازي مسخرة؟ وانت ايش اوصلك لدول؟ انا بنتعلم جود وبناخد مزيكا في الملجأ الطلياني عشان نبقى مزيكانتي. اخرس يا قليل الادراك، لو علمت إدارة المعهد بأعمالك التي تتنافى مع كرامة العلم الشريف لفصلتك فورا. أنا حسمحك في هذه المرة على أن لا تعود لهذه المسخرة مرة ثانية. أنت ولد كويس وناجح ورايح سنة تانية، حرام يا ابني تضيع مستقبلك، حرام. Do mi son mi do.
اللي انت بتقوله ده مزيكا يا ام؟ هو ده العلم اللي بتقراه؟ ما انا بنقرا في المعهد. قسما بالله العظيم ان بطلت دوره ورا بتوع المزيكا. لا انت ابني رحمه ابويا ما انت مكمله، بس يكون في معلومك والنبي يا ام ما هبطل مصيبه. انت بتعاندني انا؟ طب وادي المزيكا اهي. انا بالرب ومكبر عشان تطلع لي مزيكاتي؟ درويش البحر قررت إدارة المعهد شطب اسمه لتخلفه واشتغاله بالغناء وإنشاد القصائد في المقاهي والأفراح. سلامة. الله جرام هنا عمايل الاثنين يا معلم سالم.